السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنىكم كلكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت ندير لسان الطير بالدجاج، قلت علاش ما شاركوش مع البنات. يعني كل واحد والطريقة ديالو، ولكن انا طريقتي بوحديتها، كل واحد كيدير الطريقة ديالو. الناس كاين اللي كيدير لسان الطير باللحم، كاين اللي كيديرو بالكبده، انا تفضلت نديرو بالدجاج. عندي لسان الطير غسلته واستقطرته ورجع لهذا الشكل هكا نقي، يعني ما فيه والو، لا غبرة لا والو. عندي الدجاج قطعته طريفات صغيورين، عندي الطماطم محكوكه، عندي بصل مشلضه والقزبر ومعدنوس، فتول التوابل، عندي شوية د الملحة، عندي شوية ديال الخرقوم، عندي الفلفل الاسود، عندي شوية ديال التحميره، عندي سكينجبير، عندي فلفله حارة، عندي شوية ديال عندي زيت العود وزيت المائدة من طبيعة الحال. غادي نجيبو الكوكوط ديالي كي ديما، انا دائما عندي الكوكوط هي اللي كنخدم عندي بزاف هاد الكوكوط هادي، حيت عندي inox كنخدمها هي بزاف. نجيب الكوكوط ديالي غادي نضيف فيها الربيع، غادي نضيف هاد شوية د البصل، غادي نضيف الصدر ديال الدجاج ديالي، غير الصدر ماشي ما درتش، درت غير الصدر. وعندي الماء راه كيطيب، الماء كيطيب باش نمرق ان شاء الله. دابا غادي نضيف الزيت، غادي نضيف التوابل ديالي كلها اللي ذكرت معكم. غادي نحركها هكا وغادي نمشي غادي نقليها بعدا. هاد صدر الدجاج والبصل غادي يتقلاو ان شاء الله، وغادي نرجع معكم باش ديك الساعة نضيف مطيشه ونضيف الماء طايب الماء غليان، ونضيف نضيف عاد ديك الساعة لسان الطير ديالي. يلا البنات خليكم معايا. البنات كنقليو معكم داك الطريفات ديال الدجاج. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نحركهم باش ما يسقوناش. البصله تقلى، هي البصل ديالنا تقلات. دابا غادي نضيفوا لها الطماطم ونضيف لها الماء طايب، وغنخليكم معايا تشوفوا المراحل كلها ان شاء الله. نضيف الطماطم، انا عزيز عليا ازير، غادي نضيف واحد العريش ديال ازير مع الازير مع الصدر ديال الدجاج، كيجي رائع صراحة، كيجي زوين وفيه الفوائد بزاف. ازير بصراحة فيه الفوائد بزاف. كان اللي يقول لك علاش درتو ازير، ولان انا ازير كنفضلو وكنديرو مع الدجاج، كنديرو يعني مع الحوت. انا ازير دائما عندي في الدار، ضروري خصني نضيفو في الماكلة ديالي، وكيعطي واحد البنه صراحة زوينة. البنات هادو هما الطريفات ديال الدجاج ديالي ما تقلاو. دابا غادي نضيف واحد الدامه ديال الزعفران شحره، يعني نسيتها قبيلة تسمحوا لي. غادي ندوبها. عندي الماء طايب، ان شاء الله غادي نصب الماء ديالي. بسم الله. نضيف الماء اللي يكفيني في الطياب ديال السنطير، هادشي يمكن راه كافيني بركة. سمحوا لي على الضبابه كتطلع ديال المرقه. دابا غادي نضيف السنطير ديالي، حيت غسلتو كيتلاصق. بسم الله. دابا غادي نخلي السنطير ديالي غيطيب ان شاء الله، وغادي نرجع معكم للتقديم. خليكم معايا البنات. الناس هي ديال السنطير ديالي هو طاب. صراحة الريحة ديال الازير كتطلع رائعة والله الا جميلة، جربوها وردوا عليا في ال commentaire. ازير ولا كيقولوا له كليل الجبل ولا كل واحد شنو كيسمي. يلا المشاهدين ديالي البنات، هذا هو السنطر ديالي صراحة جا على الشكل جا رائع. يلا خليتكم في رعاية الله الى فيديو مقبل ان شاء الله. bye bye البنات مشاهدين.